من هو العدو الجديد؟ وما هي هذه الأسرار الجديدة؟ وكيف سنتمكن من النجاة؟ أصدقائي المتابعين، سنذهب اليوم في رحلة مع القسم الأول من الجزء الرابع والأخير من هجوم العمالقة. أصدقائي، كما ذكرنا نهاية مراجعة الجزء الثالث أنه تم الكشف عن العديد من الأسرار، والتي سأقوم بعدها بداية هذه الحلقة لكي نتمكن من مراجعة هذا الجزء. أول هذه الأسرار هو أن جميع البشر داخل الجدران ما هم إلا مجموعة قليلة من البشر يعيشون داخل جزيرة اسمها البارادايس، وهذه الجزيرة موجودة في دولة أو قارة اسمها المارلي، وأن البشرية لم تفنى. المارلي هي موطن غريشا ييغر والد إيرين ييغر، وهي أيضا موطن العمالقة المتحولون، وهي دولة متقدمة ومتطورة مثل بقية دول العالم. الإلديا هي عرق منبوذ في المارلي، ويعانون من الاضطهاد والظلم، وهم الوحيدون القادرون على التحول إلى عمالقة. جميع سكان جزيرة البارادايس هم من الإلديانز، وتعود القصة إلى 2000 عام، حيث عقدت سلف الإلديانز يومر فريدز اتفاقا مع الشيطان وكسبت قوة العمالقة، ولكن بعد وفاتها انقسمت هذه القوة إلى 9 عمالقة، وكل شخص يرث قوة أحد العمالقة يموت بعد 13 سنة، وهو ما يسمى بلعنة يومير. استغل العمالقة قوتهم وحاربوا المارلي وأنشأوا حضارة الإلديا، ولكن مع مرور الوقت تمكنت المارلي من السيطرة على 7 عمالقة من أصل 9، وانتصرت في الحرب وسيطرت على الإلديا. ملك الإلديا أخذ معه مجموعة من الإلديانز وذهب إلى جزيرة البارادايس، وأحاطها بجدران عالية مصنوعة من العمالقة، ثم مسح ذاكرة كل من ذهب معه، وهدد المارلي أنه أي نكث للعهد الذي بينهم سيبيد المارلي بقوة العمالقة. العملاق الذي قتل أم إيرين ييغر في الحلقة الأولى من الجزء الأول هي زوجة أبيه الأولى دينا. إيرين يمتلك قوة عملاقين، العملاق المؤسس والعملاق المهاجم، والذين اكتسبهم من والده. اكتشف إيرين في نهاية الموسم الثالث أنه يمكن تفعيل قوة العملاق المؤسس بالتحكم في العمالقة عن طريق لمس أحد أفراد العائلة المالكة. في المشهد الأخير من الموسم الثالث تذهب الفرقة الاستطلاعية في أول مهمة لها خارج الأسوار، ويصلون إلى البحر أو المحيط. وهنا أصدقائي نعود إلى حلم البداية، حلم الوصول إلى البحر والحرية. ويقفل هذا الموسم على تساؤل قوي جدا من إيرين: هل عليهم محاربة كل من وراء البحر ليصبحوا أحرار؟ وهكذا أصدقائي، هذه أهم الأسرار والحقائق التي كانت غامضة طيلة 3 المواسم الأولى، والتي طرحت العديد من التساؤلات بالنسبة للفرقة الاستطلاعية، أهمها من سيحاربون بعد الآن. وهذا ما يقودنا إلى الجزء الرابع. في الجزء الرابع هنالك تغيير كامل لوجهة النظر، فقد غادرنا جزيرة البارادايس وتوجهنا إلى معسكر المارلي. في هذا الجزء تدور الأحداث من وجهة نظر المارلي وصراعاتها، وليس من وجهة نظر الفرقة الاستطلاعية كما شاهدنا في الأجزاء الفارطة. عندما نشاهد هذا الجزء وكأننا نشاهد أنمي جديد، قصة أخرى تماما، ولكن مع تواصل الأحداث وتطورها تتضح الصورة بشكل أكبر. أصدقاء المشاهدين، قصة هذا الجزء ليست صراع البشرية ضد العمالقة، وإنما أصبحت القصة أعمق وأشمل. صحيح أنها لم تخرج من إطار الحرب، إلا أن الحرب الآن بين شعوب كثيرة، وكأنها نسخة عن الحرب العالمية. ويستهل هذا الجزء بساحة معركة بين المارلي وجيش شعب آخر يدعى الشرق أوسطيين. وكما قلنا أصدقائي، صحيح أن قصة هذا الجزء هي الحرب، ولكن هي أيضا قصة انتقام ورد دين، وكشف لأسرار أخرى تكذب ما كشف سابقا. الفكرة:
ما زال هجوم العمالقة يعالج نفس المبادئ والمفاهيم كما في الأجزاء السابقة، ولكن من منظور أشمل. أفكار عن الحرب والتسارع نحو التسلح، وهو ما نعيشه اليوم في واقعنا الحي. أفكار عن الصداقة والأخوة، وخاصة هذين المفهومين سيواجهان تغيرات كثيرة خلال هذا الجزء. الشخصيات، هنالك شخصيات قديمة وأخرى جديدة. أما بالنسبة للشخصيات القديمة فهي نضجت وتطورت مع القصة. فأحداث هذا الجزء تدور بعد 4 سنوات من وصول الفرقة الاستطلاعية إلى البحر، لأن هنالك تغيرات جسمانية كبيرة حصلت على الشخصيات. وأما بالنسبة للشخصيات الجديدة فهي مكتوبة بعناية وحرفية، وقد تناسقت مع أحداث القصة دون أن تشعرن أنها زائدة أو وضعت فقط للتعبئة. ولكن أصدقائي، تبقى الشخصية التي شكلت صدمة بالنسبة للجميع هي شخصية إيرين ييغر، حيث إيرين تغير كثيرا عن الأجزاء السابقة. لم يعد ذلك الفتى الذي يبكي في كل مكان أو الأهوج الذي يندفع دون أي تفكير، وإنما أصبح أكثر حكمة ونضجا. وهنا أصدقائي المراد من الحكاية، مهما كنت مندفعا وأهوجا سيأتي يوم تنضج فيه. وصل الأمر بإيرين إلى التلاعب بأعدائه دون معرفتهم، وإلى التضحية بأصدقائه من أجل الوصول إلى هدفه، وقدرته على قراءة ما حوله قبل اتخاذ أي قرار. أصدقاء المتابعين، هنالك عيب واحد بسيط في هذا الجزء، ألا وهو الرسومات وطريقة تحريك الشخصيات، فهي مختلفة عن الأجزاء السابقة، ويعود ذلك إلى تغيير الاستوديو. لكن هذا لم يمنع الحماس والتشويق في هذا الجزء، ويقفل هذا الجزء على نفس المبدأ الذي افتتح به، مبدأ الانتقام ورد الدين. أصدقاء المتابعين، هذه هي قصة هجوم العمالقة، والرحلة التي قادتنا إلى الإثارة والتشويق والفلسفة في الحياة. ما زلنا في انتظار القسم الثاني من الجزء الرابع والأخير. إلى اللقاء.